عايزين اكلات سهله وسريعه وما تاخدش معانا اي وقت خالص. انا عارفه ان الجو حر ومش عايزه تقفي في المطبخ كتير. طب يلا بقى نسمي بالله ونصلي على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. لايك بقى وكومنت حلو منك وتفعلي زر الجرس عشان ان شاء الله يوصلك اشعار بكل فيديو انا هنزله. اكله النهارده من الاكلات السهله جدا والسريعه وفي نفس الوقت حلوه قوي قوي. معانا بصل طبعا، هتجيبي 3 بصلات كده حلوين، وهنبتدي كمان اللي احنا ننزل بقطعتين مقطعينهم قطع صغيره، وكمان الفلفل. طب انا البصل هنا ليه بقى انا ما عملتوش في الكبه؟ هرجع واقول لك البصل مش في كل الاكلات تتعمل في الكبه، ومش في كل الاكلات تتعمل كمان قطع صغيره او شرايح. كل تقطيع تحس اصلا للبصل ليها طعم. صح كده؟ مين متفق معايا على كده؟ المهم بس احنا بقى في الاكل النهارده احنا عايزينها تتعمل يعني ايه، ولا تبقى قطع صغيره ولا كبيره قوي. ليه؟ لان احنا هتكرمل معانا مع الفراخ كده وهتبقى حلوه قوي قوي. لان احنا النهارده هنعمل صينيه فراخ بالبصل، بس حلوه جدا وفي نفس الوقت خفيفه. يعني مفيهاش توابل كتير، صينيه كده عارفين اللي هي تبقى خفيفه وفي نفس الوقت سريعه. يبقى احنا قطعنا كمان البصل قطع زي ما انتوا شفتوا. هنبتدي كمان اللي احنا ننزل بالقوطه والفلفل. الفلفل بقى عايزاه سبايس عايزاه بارد براحتك جدا. وهننزل بالتوابل، هتنزلي ببهارات فراخ، وهننزل بملح وفلفل اسود وكمان بابريكا. وهندمج بقى كل المكونات دي مع بعض كويس جدا، وننزل بالفراخ بعد طبعا ما نغسلها كويس جدا. انا عن نفسي ما بغسلش الفراخ بالخل، انا بغسلها بالدقيق والليمون وكمان الملح، واغسلها كويس جدا واسيبها منقوعه يجي نص ساعه كده في المحلول اللي انا بقول لكم عليه. ونبتدي اللي احنا نشطفها كويس ونسيبها في مصفى. وبعد كده نبتدي بقى اللي احنا هتسلقيها، هتحطيها في صينيه زي ما انا حطيتها كده، هتبقى جاهزه معاكي تعملي بيها الاكله اللي انت عايزاها. وفي الحله هنا على النار ابتديت كمان اللي انا احط الميه، وبعد كده هنزل بالملح والزيت عشان اعمل كمان مكرونه. تعالوا بقى كمان نعمل كوبايه النسكافيه اللي انا ما اقدرش استغنى عنها ابدا دي. ابتديت كمان اللي انا عملت بقى كوبايه نسكافيه، حطيت اللبن البودره، حطيت كمان كيس النسكافيه، وابتديت اللي انا نزلت كمان بالسكر، وهبتدي اللي انا انزل بالميه. لان انا هنا حطيت لبن بودره، انت هتحطي لبن عادي خلاص طبعا مش هتحطي ميه. ابتديت بقى حطيت كمان ايه كيكه كده قطع صغيره زي ما انتم شايفين. ايوه، ما احنا عايزين بقى نروش على نفسنا، نقف في المطبخ نروش على نفسنا. هنا بقى كنت ابتديت كمان خدت صينيه الفراخ حطيتها في الفرن، هتحطيها في الفرن على درجه حراره 200 لحد ما تاخد معاكي اللون الذهبي. والميه غليت، ابتديت كمان اللي احنا نزلنا بالملح ونزلنا بالزيت، وبعد كده ننزل بالمكرونه. قلت بقى احط الفراخ في الفرن تتعمل، وكمان المكرونه على النار تتسلي، على ما افطر انا بقى واشرب كوبايه النسكافيه بتاعتي مع الكيك. وبعد كده ابتدي اللي انا اكمل. يعني انا هنا بقول لك كمان ان انت لازم تدي لنفسك بريك. يعني انت لما تكوني واقفه في المطبخ وراكي مواعين، وراكي اكل تعمليه، وراكي ان انت تمسحي مثلا المطبخ، ما تاخديش كل حاجه على اعصابك. واحده واحده كده والله العظيم هتلاقي كل حاجه خلصت معاكي بكل سرعه وسهوله، ما خدتش معاكي وقت خالص. بس سمي بالله وسبحي ربنا طول ما انت واقفه في المطبخ، هتلاقي الحاجه خلصت معاكي بكل سرعه وما خدتش معاكي اي وقت خالص. وربنا يا رب دايما يحسن ما بين ايديك، امين يا رب العالمين. طبعا الفرن شغال، مين زي كده لازم وهو واقف في المطبخ البوتاجاز لازم ينضفه كده طول ما هو واقف. انت عارفه كمان عشان الفرن كمان شغال، امسكي كمان كده حاجه وابتدي اللي انت تمسحي بقى البوتاجاز، هتفرق معاكي جدا وهتلاقي البوتاجاز اصلا نضف معاكي بسهوله. ابتديت بقى اللي انا هنا صينيه الفراخ خرجت معايا من الفرن، بس مش ده اللون اللي انا عايزاه، لا انا هحط لها معلقتين من السمنه البلدي، وابتدي اللي انا ادخلها تاني في الشوايه عشان تاخد معايا اللون اللي انا عايزاه. ابتديت بقى اللي انا دخلتها هنا في الشوايه تاني، وكمان عملت بقى الصلصه. طبعا هتجيبي البصل، وكمان هتجيبي معلقه سمنه وشويه من الزيت، وننزل بالبصل، وبعد كده نبتدي اللي احنا ننزل كمان بمعلقه من الثوم المفروم ياخدوا معايا لون ذهبي، وانزل بمعلقتين من طبعا من الصلصه، وبعد كده انزل بقى بالقوطه اللي انا ضربتها في الخلاط. وخلاص على كده اسيبها بقى تتسبك بعد ما احط لها التوابل. توابل الصلصه ملح وفلفل اسود وبابريكا، ما بحطش اكتر من كده. عايزه تنزلي بشويه من السبع بهارات مفيش اي مشكله براحتك جدا. وخلاص كده اتسبكت معايا بنفس الشكل اللي انتوا شايفينه ده. دخلت كمان الفراخ هنا الشوايه، وكانت طلعت معايا واخده اللون اللي انا عايزاه، واخده اللون الذهبي الحلو كده. وكمان كنت هنا عملت بقى شويه سلطه، وابتديت بقى اللي انا اغرف الاكل. شايفين الاكل ما خدش معايا اي وقت ازاي؟ بسم الله ما شاء الله اللهم بارك، وبالف هنا وشفا على اللي هياكل. ابتديت كمان اللي انا حطيت بقى السلطه، وكمان الفراخ كانت خرجت معايا طبعا من الفرن واخده اللون الذهبي. شايفين اللون الذهبي حلو ازاي؟ بجد خطير. وهنا كمان ابتديت اللي انا انزل بقى كمان بالمكرونه واقلبها كويس جدا زي ما انتوا شايفين كده. وهنا بقى بشيل شويه من الصلصه احط عليهم شطه، لان الولاد بيحبوا يعملوا شطه كده، يحطوها صلصه كده فيها شطه، بحيث ان ياخدوها كده يحطوها كمان على وش المكرونه وياكلوها بالف هنا وشفا عليهم. فعلا بتبقى حلوه جدا جدا. ابتديت بقى هنا اللي انا احط الفراخ كمان في الاطباق، ولا بقى الصوص اللي نزل من الفراخ.
البصل اصلا اللي اتكرمل مع القوطه وكمان التوابل وكمان الفلفل مديها طعم خطير، ولا ريحتها بجد حلوه جدا جدا، بسم الله ما شاء الله. ونحط بقى شويه مخلل وحطي كمان عيش، ويبقى كده خلاص الاكل حلوه جدا. بالنسبه للعصير انا كنت عامله لهم بقى كمان عصير مانجا، بس هنا كنت نسيت اصوره. عملت لهم كمان عصير مانجا لان بعد ما بياكلوا بيحبوا يشربوا حاجه، فانت ريحي نفسك اعملي كل حاجه وانت واقفه في المطبخ. يعني اعملي لهم حاجه مثلا سهله كده سريعه ياكلوها، مثلا حطيها في التلاجة على ما ياكلوا تسقع. اعملي لهم عصير كمان، بس طبعا العصير ده مفيش غنى عنه، بالذات كمان في الصيف، يعني لازم العصير يبقى على طول في التلاجة. جوافة بلبن، عصير مانجا، اي عصير فيه لبن براحتك جدا. اعملي كمان زي ما بقولك جوافة باللبن، العصاير كتير ومتاحة معاكي، واعملي اللي انت عايزاه. وللولاد طبعا بيحبوه، بس ايه طبعا العصاير بقى بتبقى في التلاجة حلوة ليه؟ لانها بتبقى طبعا الواحد بيبقى حران جدا بيفتح التلاجة بيبقى عايز يشرب حاجة. ولا الليمون بقى بالنعناع، يا سلام يا سلام على الجمال، بيبقى فريش كده وساقع كده وحاجة زي العسل مع مكعبات التلج. ادينا اهو بديكي افكار، وان شاء الله الايام اللي جايه باذن الله لما نيجي نعمل غدا هنعمل كمان معاه مشروب، بحيث ان انا اديكي كمان فكره. ما تحتاريش بقى في اكلة بكرة، اعملي الفراخ بالبصل وكرملي كده البصل مع القوطة وكمان الفلفل والتوابل، واعملي شوية مكرونة. عايزة تحمري كمان شوية بطاطس جنب الأكلة الحلوة دي، حطي لهم شوية مخلل وشوية سلطة، وبألف هنا وشفا على اللي هياكل. خلاص عملت الأكل وأكلت الولاد وخلاص موريش حاجة، نزلت هنا بقى رحت مشوار. طب رحت فين يا أسماء؟ لا استني، فيديو من الفيديوهات اللي جاية هتعرفي كمان أنا رحت فين. خلاص كده طبعا متابعيني حبايبي لازم طبعا نبقى مع بعض في كل حاجة. ربنا يا رب يحفظكم ويبارك فيكم، امين يا رب العالمين. اشوفكم على خير ان شاء الله، فيديوهات تانية كتير وفيديوهات اكتر واكتر واحلى واحلى. واستنوا كمان عشان تعرفوا بقى انا نزلت ورحت فين. ودايما يا رب يخليكم ليا ويديمكم يا رب كده دايما نعمة في حياتي. وان شاء الله باذن الله نعمل مع بعض فيديوهات كتير، واشوفكم على خير ان شاء الله الفيديو اللي جاي. واسيبكم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.